في شخصين حكين عنك، بديك تحضرهم كتير منيح. وحده بتعتبرها ايدل، وحدا بتعتبرهم اصحاب. احضر وبنرجع نحكي. دافع اسم البلد انت يا جورج، والله جورج يعني شو ما اقول عنه. واللي عمله جورج ما حدا عمله صراحة. يعني نجي بنحكي على ناس عملت بالزمانات وكذا، وكل الناس عندنا في قامات كبيرة، بس جورج قدر يعمل من المهنة شيء مختلف. غير هو قد ايه موهوب وقد ايه هو زلمة خواجة. موهوب لدرجة قدر يعمل شيء، يعني علامة فارقة، علامة فارقة جورج صراحة. جورج كتير مجتهد، ما كتير الناس تعرف انه اللي بيعمله جورج بده اجتهاد كتير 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 والتزام. ما عندك فكرة أنه أنا قديش معجب بهذا الشاب، معجب، مسحور فيه بالأحرى، بيسحرني. متعدد المواهب، كاتب، ممثل، مخرج، ملحن، زجال، شاعر، إلى آخره. حضور آسر على المسرح، حضور آسر، بيأسرك بحضوره على المسرح. ولما بتعرف جانبه الآخر بتحبه أكثر، جانبه الإنساني. بدون شك جورج خباز علامة فارقة جدا بتاريخ الفن، مش بلبنان، تاريخ الفن العربي. الكبير ضريد لحام بس يقول عن جورج خباز علامه فارقه، شو يعني؟ شهادة كبيرة مم. من رجل. يعني طلال جردة وضريد لحام اثنيناتهم قالوا نفس الكلمه، علامه فارقه. أول شيء طلال الجردي صديق عزيز، واشتغلنا سوا أنا وياه مسرح كتير، وبشكره من كل قلبي، واللي عم يحكيه بيرجع له، وعن جد عم بحكي، لأنه طلال ابن بيت، وطلال جدا موهوب، وأنا بعتبره واحد من أهم ممثلي لبنان. مم. بقول لك بكل صراحة كتير بحب شغل طلال يعني وجهه الجردي. خير عليك، بلشوا سوا. طبعا، مم. وصديق. يعني أنا وطلال بس نلتقى بدور الضحك، الفورير، يعني مش الضحك. صديقي وحبيب قلبي. عندي الكثير من الأصدقاء بالوسط الفني، يعني معظم اللي اشتغلت معهم أنا أصدقائي صراحة، لأنه نحن بنعيش حياة بالكواليس كمان، بتنعكس على المسرح بشكل أو بآخر. بالنسبة للأستاذ الكبير دريد لحام، هذا المتواضع، الإنسان الكبير الشبعان، بيعطي كريدي وبيحكي هالحكي، هذا شرف كبير لإلي، لأنه دريد لحام واحد من الكبار اللي تعلمنا منه. صح. وأنا على صعيد شخصي تعلمت منه كتير بمسيرته الفنية من صح النوم، مرورا بمسرحياته العظيمة كاسك يا وطن وغربة وضيعة تشرين، مسلسلاته التلفزيونية وادي المسك، عودة غوار، حمام الهنا، ومرورا بالسينما اللي قدمها. دريد لحام قدم 4 أو 5 أفلام غير الأفلام التجارية اللي قدمها قبل، من أهم الأفلام بالمكتبة السينمائية العربية، يعني إيه. الحدود والتقرير وكفرون، يعني شيء روعة. جورج كتار فنانين اسسوا لجوائز باسمهم. ممكن نشوف مثلا جائزه جورج خباز. ما بعرف، بركي ليك الله يرحمه سعيد عقل، امم. لما انعمل جايزة سعد سعيد عقل. عقل كانت جايزة مادية كمان. امم. يعني كان جايزة معنوية وبنفس الوقت مادية. جايزة مادية يدعم فيها المواهب الصاعدة، انه تقدر تبني مشروع كتابة او مشروع المسرحي او اذا بوصل لمرحلة انه قادر ساعد من هالناحية، ليش لا؟ لا، بغض النظر اذا تحت اسم جايزة او مش اسم جايزة. اذا اليوم في جائزه جورج خباز بدك تعطيها لممثل لبناني واحد، لمين بتعطيها؟ تقول هيدا تروفيه جورج خباز بيروح ل. والله للممثل اللبناني. سميه الاسم. لا لا، تقلب بزعل كتير غيره، لانه في، امم. انا معجب بكتير في ممثلين كتير امم. لبنانيه بيبيضوا الوجه وبياخذوا العقل، اخذين ممثلين، حقهم ممثلين ممثلين لبنانيين. وممثلات جورج اخذين حقهم. عم ياخذوا حقهم شوي شوي. هذا تروفيه بعطيه للممثل اللبناني يلي من لا شيء عم عم يصنع يعمل شيء. واكيد 100%. كمان فخور بشركات انتاج لبنانيه كمان عم تدعم وتعطي للممثل اللبناني كمان حقه. بمطرح المطارح مساحته، اذا ما نقول حقه. اخر سؤال، شو الحلم اللي بعد ما تحقق عندك؟ انا كتير بسافر، بحضر برودواي ولندن، امم. وبحب اعمل ميوزيكل ضخمه بهذا المستوى. بقول لك بلبنان. بكل صراحه، يعني بلبنان. بلبنان، وتبرم العالم، وتبرم كل دور الاوبرا بالعالم، يلي هي الاوركسترا الديركت، ويلي هي المشهديه اذا بدك عالم المسرح الاستعراضي الغنائي الموسيقي،
بنفس الوقت اللي له معنى جورج اللي بمطرح حقق مطرح. كل هالنجاحات اكيد رح يحقق الله كمان يخليك. برودواي اللبناني إيه. بقياده